الجسد بال70 بيترهل، بيفقد جاذبيته، بينخفض معدلات العضلات بالجسم، بتقل المرونة، بينحني. بالمقابل مرة ب30 جذابة، جسمها متناسق، مستقيم، ما في ترهل، ما في تجاعيد، في حيوية. شو شايفني محردبة أنا؟ ماشية محردبة يا حرام، اسم الله فتت ودراج وفتت وعتم وضو وما همني، بشكر الله، الله عطيني صحة وقوة بس هيدول وعقلي بعده ثابت، نشكر الله. هيدول المتغيرات الطبيعية للجسد. ايه مش قلة احترام للمسن. لما أنا بقول عرفت ترهل، عرفت. لا جسمي مشدود، كيس لبني ونازل، هيدي ما عنا منها هيدي حبيبي، كيس لبني ونازل، أو بطن بالي، أو طيز قاشطة. لا هيدي حبيبي أنا ما عندي منها، نشكر الله، هيدي نعمة من عند ربي. بس طبيعة الجسد، طبيعة جسد الإنسان إنه الجسد بيتعب، الجسد بيترهل، العضل بينزل، هيدي سنة الحياة. العضل بخف. لما المرأة ما بتمشي بده يصير عندها وجع إجرين، ويصير العظم يوجعها وبيفتفت. بعدين أنا بعمل رياضة على التخت كل يوم، كل يوم، كل يوم ساعة. بتعمل رياضة على التخت؟ إيه بعمل رياضة على التخت، إيه. إيه ليه على التخت؟ لأقول لك ليه؟ لأنه شو بدي بنام على الأرض، على التخت قبل ما نام أو على بكرة بس أوعى. شو بتعملي؟ بنام على ظهري وهو إجري بعملهم هيك هيك، بعدين بعملهم هيك. تقدري؟ يا عذرا ولا العزيمة شو بيك أنت؟ بعليهم هيك وبرجع بعمل هيك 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 بشد. فرجي.